خلاصة النعفي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين يعلم أرشدنا وأرشدك الله تعالى إرشادا تاما اللفظ العربي الموزوع للمعنى إما مفرد أو مركب فالمركب جملة وكلام ومركب إضافي ومركب توصيفي ومركب امتزاجي والمفرد يسمى كلمة وهي اسم وفعل وحرف فالاسم معرب ومبني والمعرب مرفوع ومنصوب ومجرور فالمرفوع الفاعل مفعول ما لم يسمى فاعله والمبتدأ وقبل المبتدأ قبل إن واقواتها اسم كان واقواتها قبل لا لنفي الجنس اسم ما ولا بمعنى ليس والمنصوب المفعول المطلق والمفعول به والمفعول فيه والمفعول له والمفعول معه والحال والتمييز والمستثنى اسم إن وأخواتها قبر كان وأخواتهم اسم لا لنفي الجنس قبر ما ولا بمعنى ليس والمجرور بالمضاف وما دخله حرف من حروف الجر وسيجيء ذكرها إن شاء الله ويجيء لكل من المرفوع والمنصوب والمجرور توابع يكون يعرابها يعرابه وهي خمس النعت والتاكيد والمعطوف بحرف العطف وستعرف هو البطل وعطف البيان والمبني المزمرات اسماء الاشارات الموصولات الكنايات اسماء الافعال اسماء الاصوات بعض الظروف مركب البنائي ايزون الإسم على قسمين مشتق وجامد فالمشتق اسم الفاعل واسم المفعول والصفه المشبهه واسم التفضيل واسم الزمان واسم المكان واسم و والجامد ما سواه كالمصدر وغيره والفعل ماز ومضارع والامر بلا لام والامر بها ونهي فالماضي والامر بلا لام مبنيان وما سواهما معرب ثم المزارع يرتفع اذا تجرد عن الناسب والجازمين وينتصب بالناسب وينجزم بالجازمين وسيجيء ذكر الناسب والجازم في بحث الحرف واما الامر باللام والنحي فينجزمان ابدا ثم اعلم ان الفعل لازم ومتعدد فاللازم ما لا يقتضي مفعولا به مثل جاء وقت الصلاه والمتعدد ما يقتضي وهو على ثلاثه انواع متعد إلى مفعول واحد كضربا ومتعد إلى مفعولين مثل علم وعطم ومتعد إلى ثلاثة مفاعلا نحو أعلم والحروف منه حروف عاملة ومنه حروف غير عاملة فالعاملة الجوار وهي سبعة عشر حرفا باو تاو كاف لام واو منذ مزخلا رب حاشا من عدا عن على حتى إلام والنواسب للفعل المزارع وهي أربعة أن لن كيزا والجوازم للمزارع وهي خمسة إن ولم ولما ولم الأمر ولن نهي والحروف المشبات التي تنسب الأسماء وترفع الأخبار وهي إن وعنا تعنا ولكن وليت ولعلم وتلحق وما فتلغى وتدخل حينئذ على الأفعال أيضا وحروف النداء التي تنسب المنادى المزوف والمشابه والنكرة وهي خمسة يا وعيا وحيا وآي والحمزة ولا النافية للجنس ما ولا بمعنى ليس وغير العاملة الحروف العاطفة وهي وأوفى ثم حتى إما أو أم لا بل لكن وحروف التنبيه وهي على أماها. وحروف الإيجاب وهي نعم بلا أجل إيجار إننا. وحروف التفسير وهي أي أن وحروف التحديد وهي هل الله لولا لوما ويلزم والفعل لفظا أو تقديرا التوقع وهو قد وحروف الاستفهام وهي الحمزة وهل وحروف الردع وهو كلام وقد جاء بمعنى حق وكذلك المصدرية وإن ولو أما لشرط وتاو التانيسي فالساكنة منها تلحق آخر الماضي والمتحرقة آخر الاسم والتنبين وهو نون ساكنة تتبع حركة الآخر لا لتاكيد الفعل. ونون التاكيد مقففة ومشددة تختص بالفعل وتدخل في الأمر والنهي والاستفهام والتمني والعرز والقسم وقلت في النفي.